يا سامعي بالله جوك عطره، يا سامعي بالله جوك عطره، واسمع نصايح هاجس ينفع شذاه. الله عطاك العقل حجة تبصره، هو البصر والسمع واعطاك الحياة، وانزل كتابه بالهدى والتذكره، على النبي للناس يرشدها النجاة. وجب علينا في العبادة نذكره، وندي زكاته وصومه والصلاة، والبر في القرآن يا كم كرره، للوالدين اللي رضاهم من رضاه. إذ موجب عليك الله لازم تحضره، إن كنت طامع في جزا الله وعطاه. واحمد على المكتوب ربك واشكره، واصبر على مر الزمن تلقى حلاه. احمد على المكتوب ربك واشكره، واصبر على مر الزمن تلقى حلاه. واحذر ترد العفو عند المقدرة، لأن العفو من شيمة القوم الوفاه. واكتم غضب نفسك وبالك صبره، وردع ابليس الشر وادحن بلاه. وانطق بصدق الهرج والكذب احذره، لأن الرجل ميزان قدره في حكاه. واكرم من الموجود والبخل هجره، لأن الكرم ما حل بيت إلا بناه. واصنع من المعروف باللي تقدره، لأن صانع المعروف بيلقى جزاه. وابوك مهما قال فاحذر تنهره، تمم على ما قال واعطاه ما بغاه. وامك تراها في حياتك جوهره، حافظ عليها وسط عينك والنواه. وامك تراها في حياتك جوهره، حافظ عليها وسط عينك والنواه. واخوك فوق الراس حطه واذخره، شد حزامك في رخى الوقت وقساه. وربعك تراهم عزوتك والمفخره، هم فزعتك في شدة الوقت وبلاه. والصاحب الوافي حذاري تخسره، صاحب يا صاح ما تلقى وفاه. وخاو الكفو واعطاه مكانه وقدره، في خوته تلقى السعادة والسلاه. والرخم وابن اللاش خله وتجره، جانب طريق اللاش تسلم من غثاه. واترك ردي الفعل عنك واحقره، واستحقر اللي يكتمه داخل حشاه. وافزع مع الاصحاب والسيف اشهره، يوم المنادي للسند تسمع نداه. وان جاك شايب فاحترمه ووقره، وان جاك شايب فاحترمه ووقره. من يحترم قالوا احترام الناس جاه. ونور بفعل الخير قلبك وعمره، الخير يرعى في النهاية من رعاه. وسلامتكم.